سعيد وشنو حكاية la caution هذه باش نروح نقرا في فرنسا؟ وشنو حكاية la loi هذه؟ est-ce que العام الجاي ما نقدرش ندير؟ Calmos calmos، بالعقل بالعقل. Déjà حسب معلوماتي هاد la loi هذه elle est proposée، معناتها اقترحوها، مازال ما فوتوهاش، مازال ما ابليكاوهاش، مازال ما قالوش وقتاش وكيفاش. هذه حاجة. واش تقول زعما هاد la loi؟ تقول باللي كاي طالب، كطالب جامعي، كي تروح تقرا في فرنسا لازم دير مبلغ مالي في ال compte، وزعما يجوليوه، يغلقوا على هذا المبلغ، ما تقدرش يعني ما يرجعولكش حتى soit تكمل قرايتك تولي بلادك، ولا تكمل قرايتك تولي دير CDI، ولا دير changement statut ولا. بصح مازال ما بريسيزاوش شحال 1000، 2000، 7000، شحال لازم ندير في ال compte. الحاجة الاولى، est-ce que حتطبق كامل nationalités؟ بالك بلي les Algériens ما تطبقش عليهم، ما كاين des accords بين فرنسا والجزائر، بالك ما تخليهمش يطبقوها على les Algériens، لا اعلم. وكان بيكون عفايس كيما يقول لك زعما كي تلحق لتما، خلاص جبت الفيزا راك لتما باش دير هذيك la somme. Capable les étudiants هذوك 3 شهور الاولين يقدروا يخدموا يجمعوهم. Capable ثاني تخاطش كاين des banques اللي يديروا des prêts، يسلفوا les étudiants، تقدر دير un prêt. بصح لازم نعرفوا قبل شحال، 2000، 1000، 7000، لازم بزاف معلومات ما راهيش حاليا disponibles. Donc ما تقلقوش، كي يزيد نسموه بوزيد، كي تبان يعني vraiment المعلومات كامل كامل راني نقول لكم.